معكم دكتورة فاطمة الموسوي، مختصة في علم الجينات الوراثية، وعندي شهادة في معلوماتية بيولوجية، وآخر شيء أخذت شهادة في علم السلوك. مهتمة بأثر الجينات والبيئة على القرارات اللي نتخذها، وعندي شركة غير هادفة للربح اللي هي سبريد ذا باشن، نربط المتطوعين مع الجهات الفرص التطوعية ونحاول نطور مهاراتهم في خدمة المجتمع. حالياً أترأس شركة الباشن اللي هي مختصة في مساعدة الأشخاص لتحديد أهدافهم وأن شلون نقدر نساعدهم أن يحققونها. طبعاً من خلال هذه الشركة قاعد نحاول نسوي برامج مجتمعية اللي تعود بالنفع على الأشخاص بعد بنفس الوقت. أنا أم لولدين، ويمكن الدور اللي وايد معتزة فيه هو دوري كأم. كلمينا عن بداية دكتورة فاطمة الموسوي. As in childhood ولا دراسة ولا؟ البداية from the beginning، يوم كنت صغيرة. So basically مولودة بالكويت. أتذكر يعني دراستي، وحتى يعني إحنا ما كنا وايد نختلط بوايد ناس، يعني أهلي محافظين نوعا ما، ويعني بيت مدرسة أكثر شيء. وايد أحلم كنت وأخطط وأكتب أشعار يعني من وأنا صغيرة. ويعني كنت أحب يمكن أقرأ أكثر شيء. بعدين صار الغزو بالنسبة حقي كان it's a wake up to a different reality، خلينا نقول، يعني صار صحوة لحياة مختلفة. ما كان عندي يعني هالشعور قبل، وحسيت بأهمية الوطن أو أهمية أن يعني نحافظ عليه، أو يعني وايد مشاعر يمكن حق شخص صغير أنه يكون يمر فيها. وذاك الوقت يعني قرارات يمكن أهلي تغيرت هم. يعني الوالدة يوم طلعنا برا الكويت شافت أن هي ما كان عندها شهادة، فيعني تزوجت على أول سنة جامعة وكذي، بس ما عندها شهادة. في يوم طلعنا حست ما تقدر تسوي شيء، ما تقدر تشتغل، ما تقدر يعني. فهذا يوم ردينا الكويت قررت هي أنها تدرس وتكمل برا. زين، فيمكن هذا الشيء كوني يعني بعمر صغير شفت أمي أن تحب الدراسة وأهمية الدراسة، يمكن سبب من الأسباب اللي أنا عندي تعلق كبير بالدراسة بعد. فإحنا طلعنا من الكويت ورا الغزو. أول سنة رحنا، طبعاً سنة الغزو كنا بلندن. فيوم ردينا الكويت بعدين أمي كملت ثانوية، وطلعنا أول شيء كندا بالنسبة حقي هذا تشابتر كبير، ويعني لا قصة طويلة بروحها. ويمكن كون أن رحنا بلد غريب والوالدة ما كانت معنا طول الوقت. أنا كنت أكبر واحدة، ذاك الوقت عمري 13، ويعني أمي كانت لازم تسافر وأنا مع أخواني بلد ما أتكلم لغته، يعني كانت إنجليزيتي على قدي كلش. ويعني حتى العادات والتقاليد كانت مختلفة، يعني حق هالعمر الأشياء مرات الواحد يحس فيها أن كل شيء صار بيوم وليلة. يمكن كان ياخذ لها وقت أكثر، بس دائما يوم تتذكرين قبل أكو يعني القصص يمكن تكون شوية مختلفة. فمن بهذه السنة اللي حسيت أنا وايد صار فيني تغيير، سويت نفس promises to myself، يعني خليت حق نفسي أن أكو أشياء راح أسويها بحياتي بناء على هذه السنة. زين، وإن شاء الله يعني حاولت أني أشارك الناس فيها كذا مرة. منها أنا بغيت أحدث التغيير، يعني قلت أنا راح أسوي شيء غير، وخليت أن هذا الشيء اللي يخليني أن أتحمل السنة، خلينا نقول. زين، أمي يمكن أكثر شيء راحت فيه كان يمكن شهر، يعني بس بذاكرتنا أمي كانت الشتاء كله مو موجودة. زين، يعني كل يوم أسأل إخواني كلهم عندهم نفس الشعور، بس أنا أدري يعني من الأرقام أن أكثر فترة هي اللي هدتنا فيها كان شهر. إنزين، يعني من وراها صار عندي أن هم نوعاً ما أقدر أتكلم مع وايد ناس، لأن دولة أجنبية، وأول مو الموبايلات نفس الحين شوية واحد يدق على، يعني أذكر إذا دق على الوالد أو الوالدة بكلمهم لازم أنطر ناخذ مواعيد، لأن التليفونات أول كانت زين. فكان وايد أكو وقت اللي أنا ما قاعد أكلم أحد. فهذا خلاني وايد أركز على منو أنا، شنو أبي، كتب، أحاول أتعلم، أحاول حتى أعلم نفسي الإنجليزية. والحمد لله هذه السنة يعني كنت أخذت امتياز مع من صج اللغة نفسها ما كانت أسهل شيء. أتذكر قدام المراية قاعد أعيد الكلمات كذا مرة على أساس بس النطق. يعني هذا الوقت أخذني من وايد أشياء، بس خلاني وايد أقرب على نفسي، وعلى يعني أن بغيت أني أكون أفضل
لأن حسيت مريت بتجربة صعبة. ومن الأشياء اللي أنا وايد عندي مهمة أن علاقتي مع الله، يعني كان وايد أنه هو موجود وياي، يعني ما كنت أحس بوحدة. وهذا الشيء اللي حياتي كلها أنا ما أخاف من الوحدة، لأن مريت بهالشيء. فما يعني عندي أن هذا الشيء وايد مهم، أنه يكون أكو واحد عنده علاقة بغض النظر عن الدين نفسه. يعني أنا ترى كنت مدرسة كاثوليكية بهذيك السنة. ويعني كنت حابة أن علاقة الشخص مع رب، يعني هذا شيء مهم. الدراسة، أنا قررت أني أتخصص بالجينات الوراثية من الصف التاسع، لأني شفت فيديو كانوا قاعد يتكلمون على شلون العلماء غيروا شفرة الDNA في البكتيريا وخلوها تسوي الأنسولين، هرمون الأنسولين. وشلون أن وايد من الناس يعني عالجوا هذا المرض السكري عن طريق أنه يكون أكو هالتدخل الجيني. فأنا قررت أن أبي أدخل هالتخصص اللي وايد ممكن يساعد العالم. زين. فهذه يعني من عمر صغير أنا كنت خلاص أنا جينيتيست، يعني أي أحد يكلمني أنا باخذ علم وراثة، يعني ما كان عندي أن يمين يسار أي شيء ثاني. فهذه بداية خلينا نقول دراستي، ويعني وأنا أدرس كنت أن أبي أعرف أكثر. طبعا كل ما واحد يدرس يكتشف أن أكو وايد أشياء يقدر يدرسها بعد أكثر. يعني ما يوقف الشيء at any point. فيعني دخلت بالجينات. فورا الشهادة الأولى على طول دخلت جينات وراثية بس للإنسان. أول كان جزيئية، علوم الجزيئية، بعدين صار جينات وراثية حق الإنسان. بعدين دخلت شهادة اللي هي بيولوجية معلوماتية، كان شيء وايد جديد بذاك الوقت. حتى عشان ندخل الامتحان، يعني أتذكر كان أكو يمكن 5 جامعات ببريطانيا بس يقدمون هالكورس. أساس ندخل يعني المقابلة، بس كان لازم نسوي 2 يعني IQ test اللي هو اختبارات ذكاء. يعني يوم أخذوا يمكن 30 من أصل 130 ولا حوالين أو 100. فأنا كنت منهم، بس كنت من الصغار، يعني هم يعني توني متخرجة وفي ناس دكاترة أوريدي ماخذين يعني يدخلون العلم. فكان وايد فرق صراحة بالكلاس نفسه. وايد منهم كانوا جايين من علوم الكمبيوتر يعني والبرمجة، يعني لأنه هو التخصص يدمج بين الوراثة والبرمجة بالكمبيوتر. فكان عالم وايد مختلف بالنسبة حقي. بس أنا يعني عندي وايد حب ومعرفة يعني أن أطور من المعلومات اللي عندي. وكنت على حسابي قاعد أسوي الدكتوراه. بعدين وأنا قاعد أشتغل وزارة الصحة طلعت لي بعثة، واخترت أنه يكون اللي أركز عليه هو الجينات اللي تأثر على الذكاء، which is something أنا وايد أحبه، يعني هذا المجال. فكنت قاعد أشوف شنو اللي بالمختبر أقدر أحط طرق أساس نحدد الجينات اللي تأثر على الذكاء في الأشخاص اللي ما عندهم تشخيص معين. يعني مرات في حالات لأن الجينات معينة هي اللي فيها الطفرة وما يعرفون شنو السبب. فكنت بشوف شنو أسهل طريقة نقدر نكتشف هذه الجينات. فهذه كانت الدكتوراه مالتي. وأنا قاعد أسوي الدكتوراه دخلت بالعمل التطوعي وبلشت أول شيء فريق، بعد صار منظمة، وهم دخلت مع الديوان الأميري يعني على مشروع الوطني للشباب. ورا ما احتكيت وايد بالمجتمع وخلصت الدكتوراه، حسيت هم أكو شيء بأخذه، فأخذت ماجستير بعلم السلوك من لندن سكول اوف ايكونومكس. فهذه شوية طفولة إلى دراسة. ما شاء الله، في وايد أشياء، بس أنك بنطرش تقولينها كلها. سوري. أبي أرجع إلى الفترة اللي أنت مسؤولة عن أخوانك في الغربة، في كندا بالبرد الوينتر، والأهل هم موجودين. أكيد هذه كانت تطلب منك سكيلز معينة يمكن ما كانت موجودة، بس اضطريتي تتعلمينها. يعني شوية خلاني يمكن الوعي، خلينا نقول حق يعني مرات الواحد يوم هو عايش حياة روتينية نوعا ما وما تيله تحديات ما يوعى على حتى قدراته. زين. فأنا يعني ذيك السنة صار إن فجأة صرت أنا الأدلت، يعني أنا الأخت الكبيرة والمسؤولة عن الكل. ما كان عندنا حتى يعني السبب اللي أمي كانت قاعدة تسافر فيه إنه حتى تجيب لنا أحد معانا خادمة تكون إنه تساندنا، وإحنا 6 ترى مو شوية. زين. يعني مريت بوايد مواقف اللي كنت أقعد وأحاول أتعلم منها.
الحمد لله ذاك الوقت أنا كنت أقرأ أشياء، يعني أحب أقرأ حكم وشي مواعظ هالأشياء، وأحاول أشوف شنو أقدر أطبق فيه، لأن ما كان أحد فوقي اللي ينصحني. يمكن خالتي يعني خالة أنا قريبة عليها اللي كنا نحط مواعيد عشان ندق على بعض وأخذ منها بعض الدروس أو بعض الأشياء اللي أحس أن أنا ما أعرف شلون أتصرف بهذا الموقف. وهم يعني إخواني كانوا صغار وأثر عليهم، يعني إحساسهم أن ما حد حوالينهم يعني كان عندنا بيبي سيتر تيجينا وتروح، بس غير من أن أحد تتكلمين معه نفس اللغة وأحد يعني وهم من أهل أو يعني يكون أحد قريب عليك. عندي خالة ثانية كانت موجودة بس هم مو دائما كنا نشوفها يعني. فهذه المرحلة خلتني إن شلون أعتمد على نفسي، شلون أحاول أفكر شنو القرار الصح يعني لأن عندك مسؤولية. يعني أي شيء أنا أقرره يمكن يعني حتى مرات اللي الوالدة كانت مثلا تخلي معي فلوس كان لازم إنه شلون أتصرف هذه الفلوس، شلون أخليها تطول لآخر الشهر، شلون أتأكد الكل مرتاح مستانس whatever. يعني أكو باكج إنه هم أكو معاك أصغر واحد يعني كانت مرات يكون ويانا كان عمره سنة وشيء تقريبا أو سنتين الحين تقريبا. إنزين فهذا وايد صغير. زين في هذا الوقت عمره 13. يس. إنزين فيعني كلش حياة غير، يعني أول أنا أصلاً ما أدري شنو يصير بالبيت أروح أكل وأحلامي وكذي وأي وات ايفر، إلى أن يعني صار لا أنا مسؤولة على الكل. ما كنا نعرف ننظف البيت ترى، يعني هالأشياء هم تعلمت بذيك السنة. سنة الغزو شوية كان في تساعد إنه تقسيم بين البنات وشي إنه تنظيف البيت وهالأشياء، بس يعني مو كان شيء أنا مسؤولة على كل شيء. أنا لازم أقول، أنا لازم أنظم. أنا حتى البيبي سيتر كانت تيجي تروح كنت لازم أعطيها instructions، فأنطر أمي شنو تقول لي عشان أروح أحاول أقول لها، ولغتي ما كانت تساعد. فحسيت أصلاً من الأشياء اللي ذيك الفترة حسيت أن صوتي يعني مو صوت يعني كسمع، بس أن الإكسبريشنز أن شلون أعبر عن نفسي تعبيري اختفى لأن ما كان عندي مجال. وانتقلت للكتابة أكثر، كنت أكتب أشعار معنا بالإنجليزي كنت يعني أحس أن أبي أحط مشاعري بشيء هذا يعني اكتشاف نفسي أكثر. كنت أقرب على حتى الوقت اللي كان أنا قاعد مع نفسي إنه أوكي شنو طموحي، شنو أبي أكون، شنو أحاول أفسر شنو قاعد يصير. ويعني يمكن اللي مرينا فيه هم في جزء كبير منه إنه ما كان معتمد يعني متعمد، يعني ما كان شيء إن أحد يبي يأذيني أو أحد يعني تعرفين يعني ظرف مرينا فيه. وهم جزء منه كان إن أمي كانت تبي تدرس وتبي تكمل دراستها، وهذا النوع من التضحية اللي كان لازم يكون. فيعني أقدر هالشيء بنفس الوقت كان وايد أكو مومنتس اللي أنا مخترعة ما أدري شنو أسوي. يعني خصوصاً إخواني يوم كانوا مرات يتصرفون بأشياء، مرة من المرات أحد من إخواني طلع من البيت وهد، فأنا صار عندي إنه أو ماي جاد شنو أسوي يعني وين أروح، شنو ألاقيه، كلش ما أعرف على يعني طريقة الدولة وثلج وهالأشياء يعني كلش مختلفة. بس كانت أعتقد يعني مرحلة وايد مهمة في أنها تصقل شخصيتك اللي هي اليوم. يس. الدراسة أو الشغف للدراسة، هل كان لأنك اكتشفتي أنك أنت قاعد تعلمين بنفسك، ولا لأنك شفتي الوالدة هي هم ردت لدراستها؟ أعتقد في كذا عنصر. إنزين جزء منه أن يعني إحنا كل حياتنا كانت حوالين أن الوالدة طالعة وتدرس. يعني عندي بالنسبة حقي الدراسة شيء مهم، الدراسة واحد يضحي عشان دراسة. يعني كان عندي خلاص هذا الشيء جزء منه. حتى يوم إحنا كنا نروح كندا وفي لندن الوايد كانوا يستغربون أن أنتوا جايين عشان دراسة، يعني مو جايين مهاجرين أو شيء. أقول لهم ترى ما عندنا شيء، يعني نحب الكويت، مو مشكلة يعني مع الكويت. أمي قررت أنها تدرس، فبذاك الوقت ما كانوا وايد يعني إن واحدة تروح ومع عيالها، يعني حتى وايد من الأهل كان ضد هالموضوع يعني. فأمي أخذت خطوة بالنسبة يعني حقي مثال أن الطموح وأن الواحد شلون يطور من نفسه دائما، وأهمية هالشيء حتى لو أكو ناس ثانيين يمكن يعارضون. التشالنج اللي مريتي فيها ممكن التريجر مالها صار إن أبي أتعلم أكثر، أبي مثل ما قلت يكون عندي المعلومات عشان لو انحطيت في وقت مماثل أنا عندي الويبنز إن أنا أقدر بس the ADHD and اللي يعني مرة كنت قاعد أدرس بجامعة بالإنستيتيوت أوف سايكايتري، فقلت لهم I think I have ADHD.
لأن مرات عندي مشكلة بالقراءة والفوكس مع إني أنا أدرس وايد. قالوا impossible لأن أنت شلون وصلتي هالمراحل. زين بس هو ما يدرون أنا يوم أقرأ شلون أقرأ يعني أو شلون أحاول أركز. يعني I do tricks coping mechanism لأن I had to. عرفتي بس مو سهل علي. شنو some of the tricks؟ لأن يمكن يعني أنا في عمر صغير يوم كنت بالمدرسة قبل الشوك وقبل هذا أنا I think أصلاً الغزو itself is a shock. زين هذا أنت كنتي بالكويت لما صار الغزو؟ إيه that was a big shock for us. بس أنا وأنا صغيرة كلش أتذكر كنت ما أعرف أقرأ بصوت عالي. I can't keep track of the line and the saying it out loud. وكنت لازم أستخدم مسطرة إن أشوف الكلمات يسمحون على بعض. يعني بسرعة I get nervous وبعدين I can't see it. You know ويوم أقول حق التيشر كانت ما تصدقني. هذه مو فيها جانب dyslexia could be بس هم عندي other traits of يعني أنا مثلا حتى عادي يعني ترى over the years I learned how to focus بس عادي إن مخي goes from different things. عادي I daydream a lot. عادي إن حتى قاعد أسوي task وأنا حتى أشتغل أسوي task أهد أسوي شيء ثاني without me realizing بعدين أنا لا أنا كنت بادية ب something else you know فيعني أكو أحس في منطقة يعني grey area بين إنه يكون ADHD ولا dyslexia ومع اليوم تشتت الانتباه من كثرة السوشيال ميديا مو بس السوشيال ميديا الأوفرلود of information قاعد يجي من كل مكان فأنت ما أنت قادرة تركزين على شيء بس أنت مستوعبة إنه هو يعني ADHD أكثر من إنه يعني when I see the diagnostic list تعرفين هاي they do the main quizzes مو formal diagnosis I tick most of the boxes لأني and my brother does the same. أشوفها صعبة إنه يعني كم دقري ما شاء الله وتقولي لي عندك مشكلة تشتت انتباه شلون القراءات يعني مو بعد أي قراءات مو فلسفة ولا شيء لا أنت قاعدة أنا مرات كنت أبكي وأنا أقرأ it wasn't an easy thing زين لأن I lose focus بس I force myself يعني مرات أن مثلا أكو شيء أقرأ أنا كنت حتى واجباتي مرات أسوي كذا واجب بنفس الوقت أمر على واحد أمل أهده شيء أسوي ثاني أسوي ذا sometimes without even thinking about it. بالمدرسة كانت عندك هالمشكلة؟ إيه من وأنا صغيرة وما حد لاحظها ولا احتجتي لها؟ I didn't know what was normal what was not. While I was studying بعدين يوم مريت على يعني كنت قاعد أشوف bipolar, schizophrenia whatever مر علي ADHD لأن I was looking into the genes of it. بس يعني when I studying I suffer مو إنه لا يعني بس ما شاء الله سفر وإنك تدشين تاخذين أكثر من ديجري بس أهم أكثر من ديجري ترى فيهم overlap وايد أكيد فيهم overlap بس يظل صعب يعني أنت مو مختارة شيء سهل يعني genetics وبعدين يعني genetics أفهمها so much يعني التعالم بالنسبة حقي not odd. أوكي بس كملتي فيها لما دخلتي بالengineering of genetics وبعدين دخلتي behavioral sciences yes. يعني behavioral science I struggled with لأنه شوية abstract for me compared to the مو معلومة واحدة كذي يعني وايد مرات إنه شي الناس يفكرون وقراءتها مو سهلة الbehavioral science فيعني إنك ما تقدرين تركزين ما صعب يعني yes it's hard مو again not easy يعني ما شاء الله أنا أحط وقت حق نفسي إنه I have to do it. زين أنا by the way I try to avoid stress مع إن my life is stressful بس أحاول وايد أبتعد عن الستريس لأن this is when my mind gets blocked. أكو يعني أحسه it's stress induced. If I'm in a situation يصير أكثر عندي يعني يوم أنضغط من صدق أنا يعني واحدة من الامتحانات اللي الحين أتذكرها خلال الجينيتكس لازم أكو مفهوم اللي هو البلازميد إنزين هذا بالبكتيريا ونستخدمه يعني من أول سنة إحنا عارفين شنو هو. ثالث سنة من كثر ما I was panicked قاعد أقرأ كل ما أقول هذه شنو كنا ولا مرة مر عليه زين يعني يصير فيني كذي blocks و panic attack مرات بس it's to do with the stress. فأنا من وأنا صغيرة I know إن عندي إن I panic about the time I panic about different things واللي يصير عندي hyperventilation يعني كذي شوية تعبين التنفس فكان يصير فيني هالشيء يعني وايد. بعدين later in life I knew how to tackle this ويعني مع tricks of different things of life يعني. ولما دخلتي في العمل نفس المشاكل التشتت أنا شوفي مرات ما قاعد على ماي ديسك يعني I jump حتى فريقي هم يدرون زين بس it takes وايد وقت أساس إني أرد وأركز مو ما أعرف أسويه
عشان كذي ما يعتبر وايد إن أنا فيني الديس أوردر بطريقة اللي بوقف حياتي فما رحت شيكت ever لأنه ما كان شيء موقفني to some extent. أقول هاي السنة مالت بكندا وايد خلتني أن أعتمد على نفسي وأني I find a way إني أسوي things يعني حتى يوم أقعد قدام المراية وأقعد أقول كلمات ما حد قال لي سوي كذي، بس أنا بالنسبة حقي إنه يلا. تحتاجين المرونة في العمل وفي الدراسة على أساس هذا. وايد مرن يعني وايد عشان I have to think differently. عشان كذي البيروقراطية هني شوي تعبتك تركتي العمل؟ أنا أتعب من البيروقراطية وايد لأني naturally أنا أحب ابتكار والسولوشن وايد practical كذي. ما تحسين إن يمكن الستراكشر يكون أسهل لك في إن حتى كدراسة وعمل وأسرة وكل هذه الأمور تحتاجين توافقين بين كل هالأمور؟ structure as in أنا أحب أسوي روتينز. أنا عندي يعني مثلا يوم الجمعة عندي هذا اليوم اللي I plan الأسبوع ولازم أسوي تشيك ليست لأن otherwise عادي ما أحس بشيء يعني قلت هذه من التريكس اللي تساعد. وأنا كنت أشوف أمي من إحنا صغار إن تحط لها التواريخ وتحط شنو راح تسوي كل يوم، فأنا عندي هالشيء من وأنا صغيرة إن عندي تشيك ليست أعرف شنو راح أسوي، أخطط أسبوعي، أخطط يعني الريتشوالز كلها أحطها حق الأسبوع الجاي. ويعني حتى كنا يعني لعمرك إحنا صغار كلش إن هم نسوي رياضة، عندنا روتين يعني أبوي كان وايد يهتم بجانب التغذية والرياضة، وأمي تحاول تخصص بالتغذية بناء على يعني اللايف ستايل اللي كنا قاعد نعيشه. فكان عندنا هالجدولة وايد شيء مهم وأحب أن يكون هالشيء، بس ما عندي أن إذا ما صار يعني يوم كنت صغيرة كان إذا ما صار عندي آخر الدنيا. الحين لا الحين جزء من الخطة أحط أن ترى في أشياء ما حتصير فحطي وقت عشان أسوي compensation حق الأشياء اللي ما صارت هنا. تعلمتي إنه you have to let go. let it go و let it be. أسهل أتوقع بالمرونة عموما. فأنت اليوم في مكانك كتيم ليدر شلون تخلقين جو هذا الشيء مو موجود فيه؟ خلال العمل ترى في أشياء هم يوم يكون أكو هدف واحد تخلين الشخص يعيش الرحلة ويعرف شلون يوصل. أولاً تساعدين بثقته بنفسه، هم عملياً قاعد تورينا أن عادي أن نختار مع بعض، عادي نقرر مع بعض، هذا طريقته بالتعامل كذي شخص ثاني يمكن ينفع له. يعني مثلا في ناس وايد يحبون الأرقام والدقة وكذي، يعني هاي يبيلهم جو معين إنزين، بس يعني إذا ما يتقبل شخص اللي ما عنده نفس الالتزام يعني هم لازم يحطون أماكن صح أساس أنه تركب العملية، بس هم كونه يفهم أن هذا الشخص مو ضده، هو بس نظرته للحياة مختلفة شوية. أعتقد تعطي يعني تقبل بطريقة يعني عملياً نسويها من حيث المشاريع، وهم يعني تفيد أكثر حق المشاريع القادمة وتصقل الشخصية. يعني في وايد من المبادرات اللي كنا فيها يعني يكون عندنا إيفنت واحد مو نصج أكو مو فكرة غير أن أكو مهارات معينة بأزرعها، يكون شخص بالنسبة حقه وايد غير عالمه من فعالية واحدة يكون أنا وراها قررت أسوي كذي. فهذا بالنسبة حقي شيء وايد حلو، لأن الواحد يا اكتشف نفسه، شاف أن أكو شيء ثاني بالدنيا، شاف أنه قرار يعني هذا النسيج خلينا نقول من التجارب ومن الشخصيات. أحس شيء حلو، والطريقة اللي إحنا نسويها إنه in practice أو إنه نتكلم فيهم يعني خلال الدورات أو خلال المواضيع اللي نطرحها. وأنتي كأم شلون تعلمين عيالك؟ أنا كأم عندي قصة طويلة ترى على تعاملي مع عيالي. أنا وايد يعني عندي كذا مبادئ كان عندي وايد مهم أن عيالي يكون عندهم، منها أن يتعلمون حب العلم. أنا عيالي هم وايد نفسيين يعني ما يقدرون أن ما قاعد يتعلمون قاعد يسوون شيء. يعني حتى ولدي الكبير من عمر صغير تعلم البرمجة، ويعني هو بروحه عنده الحين مكتبته الخاصة يعني من الكتب والمواضيع اللي يقراها ويعلم نفسه. ما حاولت أني أخلط المدرسة مع العلم، يعني كنت يعني أنا بالنسبة حقي علاماتكم حقكم كيفكم، بس أن أنت شنو قاعد تتعلم، شنو قاعد تتطور، ومو شرط أن هي على واجب أو على عشان مدرسة أو عشان هالشيء. أنا وايد أؤمن بالشغف وأحب أن أتبع الشغف هذا. فيعني عطيتهم مجال أن يجربون أشياء مختلفة، كون أنا يوم معي حتى بالتطوع فتح لهم آفاق، تعرفوا على ناس مختلفة، يعني
باهتماماتهم، طبايعهم وكذي. فهذا كله صقل مهاراتهم. شغلة من الأشياء اللي أنا هم أركز عليها، أحب عيالي يكون عندهم شخصيتهم. يعني صدق أن أعلمهم ويتعلمون، بس بنفس الوقت يوم كانوا يعني مثلا ولدي الصغير خصوصا كذا مرة يقول أنا أحب هاللون لأن أنت تحبينه، أحب هالمادة بدرس جينيتكس عشانك. أقول له مو عشاني، أنت شنو تبي؟ زي فأحب يكون عندهم وعي بمنو هم وشنو قاعد يختارون عشانهم. فهذا يعني أعتقد شيء مهم، لأن إذا الواحد يعيش عشان شخص ثاني، يعني لا سمح الله شيء يصير بالشخص الثاني كأنه جزء من هويته راحت أو افتقدت. فأنا يعني أحاول أعلمهم what's right وشنو الصح، بعدين عندي أن هم يختارون وهم يقررون. بس من الأشياء اللي أركز عليها يمكن أن إذا خذوا قرار لازم هم يتحملون عواقبه. يعني عندي قرر اللي تبي تقرره، بس العواقب افهمها و يعني حاول تطبقها. طبعا فاد اني كنت قاعد ادرس علم السلوك، لان ايوه بالبيت قاموا هم اصلا يحاججوني in behavioral science كذي بس يعني ساعد ان الوعي على شلون احنا نفكر، شلون ناخذ قرار، شلون هالاشياء. فعندي اهم شيء انه يعرفون شلون يتخذون قرار، ويعرفون شلون يفصلون. مرات يعني اكو مرات يصير عندنا مشاعر اللي ما تخلينا نفكر صح، فهي مو أن يوم يصير فيني مشاعر أنا على طول أبي يعني أخذ الخطوة بناء على بس مشاعري. لازم أعرف شلون أقرر شيء اللي راح يفيدني، اللي أنا بالمستقبل راح أكون سعيدة أني اخترت هذا القرار. يعني هذا يمكن جانب من اللي وهذه الأمور تساعدهم في أنهم يتقبلون لما أنت تكونين مضغوطة بالعمل وما تكونين موجودة. أنا ما حاولت أن أكون موجودة وايد، يعني حتى يوم سويت دكتوراتي كانت علي أصعب، لأني قررت أسويها وأنا بالكويت وأسافر ورد، بس يعني كنت كلها حوالين عيالي. يعني شلون أخلي عيالي يكونون وياي كثر ما أقدر. فحتى مرات كنت أني أدرس أونلاين كان أصعب حتى بذاك الوقت، وأن ما أروح حق السوبرفايزر ولا أنه يكون عندي السبورت كثر ما كان ودي، بس لأنه جانب منه ما كنت أبي عيالي يكونون بروحهم فترات طويلة. يعني أكثر شيء اللي هديتهم كان مثلا أسبوعين أكثر شيء، بس كنت أقعد معهم أشرح لهم، وقمت أنا رايحة عشان أدرس، عشان يعني وايد كان عندي أنه نتكلم عن هالأمور، ما يعني ما أهمل مشاعرهم كلش. ويعني حاولت أن دائما أكون معاهم. حتى عمر معين ما كان عندي خادمة بالبيت، فأجيب بس شخص مرتين بالأسبوع، يعني واحدة تنظف لي بس. فحتى بالدوام مرات يعني تخلص من المدرسة عادي إنه يكونون عندي بالمكتب، دخلوا معي أكثر أماكن. يعني أحاول دائما إنه يكون حواليني وأكون معاهم، لأن أبي أحسسهم إنهم مهمين، وبالنسبة حقي هم وايد مهمين. بس أنا بالنسبة حقي جانب الأمومة ما يختصر على عيالي بس، يعني أنا أشوف حتى وايد من المتطوعين يعني بس فاطمة وايد تعطين للأبناء، للمجتمع، للعمل، لهذا شنو تعطين نفسك؟ أنا عندي الكتابة شيء وايد مهم. فعندي وقت أنا أخصصه عشان أكتب. أنا صدق أني أكتب، بس يمكن أكو جزء أن يعني أكتب حق نفسي خواطر، أشعار، مرات أحاسيس كذي. قاعد أشتغل على كتاب صار لي فترة، بس مأجدته. بس إن شاء الله يعني هالصيف راح يكون أكو بيج ستيب. يعني كاتبة نصه تقريبا، بس يعني يعني أبي أطور فيه أكثر. فعندي هذه وقت الكتابة، وقت القراءة، دراسة جزء منها بالنسبة حق نفسي، إنه عشان أطور نفسي. يعني أحب هم أسوي رياضة. يعني هالفترة اللي طافت يمكن السباحة أكثر شيء. يعني فهذا الوقت اللي أعطيه حق نفسي وأنا عندي وايد مهم. يعني يوم الجمعة بالنسبة حقي هو إعادة النظرة حق الأسبوع و going forward. فأنا يعني أخصص يعني وايد مرات في الناس يوم يشوفوني أعطي وايد عبالهم أنا ناسية نفسي. أنا ما مرات أنسى أشياء معينة بنفسي، مو أقول لك كلش 100% دائما aware، لأن مرات أني ما أركز عادي، أن في أشياء جوانب ما أكون يعني منتبهت لها، فلازم أعيد التذكير. لازم أن أحط لي هذا يعني عندي على الأقل مرتين بالسنة أعيد أهدافي، وأعيد أن أشوف
حياتي كلها وقاعد أحط لي أهداف. وايد عندي هذا مهم. تاريخ ميلادي عندي شيء مقدس، يعني تاريخ عيد ميلادي وأول السنة عندي أن أحط لي شنو أهداف بسويها وكذي. فأنا من الأشياء اللي يمكن تعلمتها أن شلون أدمج الأهداف. زين، يعني دائما أقول لهم أحب أني أكثر من عصفور بحجر واحد. زين، فإن مثلا أحاول أخطط الطريقة اللي تفيد أكثر عدد. يعني إذا كلنا بنطلع أحاول أجمع شنو احتياجات كل واحد وأخليها طلعة واحدة. فهذه يعني أحد المهارات اللي ساعدتني وايد إني أوفر بالوقت، وعندي طرق وايد إني أحاول أوفر فيها وقت اللي يخليني أقدر أسوي أشياء أكثر. ومنها عندي جزء خاص أحب أغني وايد، يعني فعندي وقت حق هالشيء، يعني that is mine. الغناء تعلمتيه بالمدرسة الكاثوليكية؟ جزء منه يعني يس جزء منه، بس من ذاك الوقت وأنا يعني كل ما أحس بروحي أو شيء كذي الغناء كان وايد شيء اللي خلاص أنسى كل شيء يعني. وحتى حق عيالي وايد يعني قبل لا ينامون كان عندي مهم بالنسبة حقي، كان عندي إنه لازم يعني الشخص يكون يعرف يغني، ما أدري ليش. واللي صوته مو حلو واللي صوته مو حلو بس أنا كان عندي إن هذا شيء مهم، فمن وأنا صغيرة يعني عندي مهم. إذا ردينا حق فاطمة الصغيرة، شنو تبي تقولي لها؟ شنو أقول لها؟ I don't know. عندي ما أدري، سألتوني السؤال كنا قبل وما أتذكر شنو كان. ما أتذكر شنو كان إجابتي، لأن أهم جزء منها كان أن يعني أنا حتى نظرتي حق شنو الواحد مر فيه، أن كل شيء ترى تجارب راح نتعلم منها. يعني يمكن ما راح أعيد، يعني ما راح أتحسف إذا ما أو أقول أني ما بيعيد كذي، أو يعني كل حتى خلينا نقول مستيك أو كل شيء أذاني هو كان جزء اللي سوى شخصيتي. فبالنسبة حقي يعني ما أدري صراحة شنو اللي يمكن أقوله اللي يكون فاين، غير أن أنا حاولت إني I keep my promise حق نفسي، اللي هو إني أسوي شيء بحياتي، أحاول أغير حياة الآخرين. وجزء من هالكتاب هو شيء اللي أنا يعني وايد عندي كان مهم، أني يمكن وايد ناس يقولون وعد، يكون عندهم وعد بس مو الكل يفي وعده. أنا عندي مهم أنا أوفي بوعدي، وهذا اللي يمكن الحين قاعد أحاول أشتغل عليه، وراح يكون بالنسبة حقي chapter أكون سكرته ووفيت بوعدي حق نفسي back then. I'm on the way إن شاء الله. hardest lesson تعلمتيها، أصعب درس بالحياة؟ صراحة وايد جتني دروس بالحياة الحين، يعني كل فترة وفترة يمكن تركيزي على لسن معين. زين، ووايد عندي أن أركز الحين وبعدين let go see something else. ما أعتقد أن أكو في نقطة بالحياة الواحد راح يقول، يعني إذا واحد يطالعها من the future أن هذه هي يعني أنا راح أكون مستانسة بداخل الوقت، أنا راح أكون مستانسة خلصت الشهادة. ماكو شيء كذي بالمستقبل، دائما راح يكون نقطة ثانية عبالنا أن هي وين وناستنا. وذكرت الحين شنو إذا أقول حق نفسي، أخو كتاب يمكن كم كتاب I would have told myself to read it earlier. فهاي سالفة أن الواحد يعيش اللحظة، وأن شلون يعني ماكو شيء غير اللحظة. إذا إحنا يعني أنا هم أخذت certificate بيوغا teacher أن أدرس يوغا، بعدنا للحين أنا I think بعدني من بداية المشوار، بس جزء منها كان يقول لك أن الواحد يفكر بالماضي يصير عنده اكتئاب، واللي يفكر بالمستقبل يصير عنده قلق. إنزين، وإحنا دائما نسوي هالشيء ده. يعني مرات أنت يا قاعد تفكرين، حتى وأنت يمكن معاي مرات تفكرين أو شنو راح أسوي، شنو يعني something else. أو مرات في ناس اللي وايد أكثر أن شنو صار وشلون أغيره whatever. فإحنا كون أن نعرف شلون باللحظة نفسها نكون موجودين، هذا شيء أحس هذا هي الحياة. هذا يعني إذا نعرف شلون نتحكم بهذا الشيء، هو مو smooth thing، مو أنه طول الوقت الواحد قاعد يعرف شلون يعيش اللحظة. إنزين، هي أكثر شيء أن يكون عندك وعي تدرين وين تفكيرك موجود فيه وشلون تجيبينه حق اللحظة. هذا هو الإكسرسايز ترى. إنزين، أن تكوني aware إنه وين تفكيرك. Am I thinking about the future or the past or am I now؟ هي هالحركة not just the now. It's not a frozen point اللي نوصلها بس. فأعتقد أن الواحد يعرف شلون relax. يمكن أنا الشيء اللي وايد يمكن مريت فيه I struggled with كان stress
شلون أتعامل مع الضغوطات، ويعني عندي شلون الواحد يقدر to relax. هذول lessons يمكن مرت علي، يعني هي بفقد الوعي، خلينا نقول إن ما أكون مهتمة وعندي أنا شيء بسيط، بس بعدين هذا الشيء البسيط هو من صدق يأثر وايد بطريقة كبيرة. يعني أنا أثر على صحتي بشيء وايد يعني كبير. مرة دخلت عملية بس كذي، شافني الدكتور قال أنت لازم عملية، قالوني كان في مشكلة وأي didn't know يعني زين. فالصحة يوم تفقدينها it's not worth it. ماكو شيء worth إنه يأثر على صحة الواحد، وإنه يكون ومشكلة إنه يكون مو إنه يفكر. يعني أنا يمكن I'm thinking about the lessons أكثر من shocks of things، بس إنه حلو إن الواحد ما يفكر إن الناس سووا لي شيء، دائما لازم يفكر شنو أنا أقدر أسويه. أنا for me it doesn't matter شنو people do they do يسوون شيء غلط or whatever، يعني مو هذا همي كثر ما إن أنا شنو لازم أسوي. يعني الواحد يوم هو عنده إنه الكنترول، وهو عنده شنو الأكشن يقدر ياخذها، وأن هذه هي راح تحدد مصيره. عندي هالتفكير وايد صحي، صح، وايد مهم، و whatever the situation راح تلاقون حل. إذا أحط أن لا بس السيستم كذي هو موقفني، راح أسكر على نفسي أكثر ما أفتح الباب. فأنا دائما أفكر شنو أنا أقدر أسوي no matter what's the system. يعني وأكو أشياء وايد تكون صعبة مرات، بس دائما التفكير أن what can I do، شنو أنا أقدر أطور. يعني هذه يمكن الأشياء اللي خلتني يعني أفكر بطريقة مختلفة شوي. هو أكثر الأشياء اللي تبين تسوينها طبعاً مثل ما قلت يوم عيد ميلادك نبي نعرف شنو هو اللي جاي حق فاطمة. شنو اللي جاي؟ الحين أنا طبعاً استقلت من وظيفتي الحكومية، وقاعد أحاول أسوي يعني my own work. طبعاً أنا وايد أحب الأشياء المجتمعية، فما أعرف أصلاً أفتح تجارة بس عشان التجارة كلش ما يمشي وياي. فعندي شركة مجتمعية نركز على شلون نساعد الأشخاص يحطون أهداف ويوصلوا لها. فالحين التركيز أو طبعاً اكتشاف شغفهم وشلون يكون عندهم دخل من هذا الشيء، وإنه يعطون حق المجتمع. فإتس لايف ستايل كونسبت. فالحين اللي قاعد أحاول أطور البرامج فيها. طبعاً عندي هم منظمة غير هادفة للربح اللي هي Spread the Passion اللي حق المتطوعين. فالحين شوي صار عندي وقت إني أجابل هالمنظمتين. عندي مشروع كتابة بعد اللي إن شاء الله أشتغل عليه، وإحنا بانتظار هالكتاب. دكتورة فاطمة مشكورة إن جيتي معنا اليوم. الله يخليك. طبعاً نطمح إن نشوف أهدافك تتحقق، وإن شاء الله عن قريب نشوفك مرة ثانية عندنا في لي ولكم. إن شاء الله. مشكورة على الاستضافة. Thank you.